علی رسول اللہ اما بعد الحمدللہ مسند الامام احمد بن حنبل کی سماع کی مجلس آج دوسری ہے۔ آج ہم انشاءاللہ مسند عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ پڑھیں گے، ما تیسر منہ انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ سے قبول فرمائے۔ دیکھو ہمارے یہاں نا قرآن پڑھنے کا بڑا رجحان ہے، قرآن کی قرأت ہو رہی ہے، ترجمہ نہیں آتا، معنی نہیں آتا، پھر بھی پڑھا جا رہا ہے اور بڑا عمل ہے، ثواب ہے، ایمان ہے ہمارا۔ تو یہ ہمارا حدیث کا رجحان نہیں ہے، یہ بھی رجحان ہونا چاہیے۔ حدیث کی قرأت کے مدرسے لگنی چاہیے، گھروں میں بہنیں مائیں بہنیں بیٹیوں پڑھیں حدیث کو۔ ہاں جب شوق لاگو ہو جائے گا، پڑھیں گے ہم تو پھر معنی فون بھی آہستہ آہستہ بندہ سمجھے گا، علماء سے رابطہ کرے گا۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے مستقل عمر بن خطاب کی مسند پر انہوں نے کتاب لکھی ہے، مستقل 3 جلدوں میں چھپی ہوئی ہے، میرے پاس ہے۔ تو جب ہم اس کا امام ابن کثیر نے انہوں نے تو اور بھی روایت جمع کی ہیں جو مسند احمد میں نہیں ہیں، ماشاء اللہ۔ جی شیخنا، آج ہمارے بھائی شیخ ذیشان صاحب پڑھیں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ مسند عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن أبي إسحاق عن حارثة قال جاء ناس من أهل الشام إلى عمر فقالوا إنا قد أصبنا أموالا وخيلا ورقيقا نحب أن يكون لنا فيها زكاة وطهورا قال ما فعله صاحباي قبلي فأفعله واستشار أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم وفيهم علي فقال علي هو حسن إن لم يكن جزية راتبة يؤخذون بها من بعدك وبه قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن الحكم عن أبي وائل أن الصبي بن معبد كان نصرانيا تغلبيا أعرابيا فأسلم فسأل أي الأعمال أفضل فقيل له الجهاد في سبيل الله عز وجل فأراد أن يجاهد فقيل له حججت فقال لا فقيل حج واعتمر ثم جاهد فانطلق حتى إذا كان بالحوائد أهل بهما جميعا فرآه زيد بن سوحان وسلمان بن ربيعة فقال له أضل من جمله أو ما هو بأهدى من ناقته فانطلق إلى عمر رضي الله تعالى عنه فأخبره بقولهما فقال هديت لسنة نبيك صلى الله عليه وسلم قال الحكم فقلت لأبي وائل حدثك الصبي فقال نعم وبه قال حدثنا عفان قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عمرو بن ميمون قال صلى بنا عمر بجمع الصبح ثم وقف وقال إن المشركين كانوا لا يفيضون حتى تطلع الشمس وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم خالفهم ثم أفاض قبل أن تطلع الشمس وبه قال حدثنا عفان قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا عاصم بن كليب قال أبي فحدثت به ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال وما عجبك من ذلك قال عمر رضي الله تعالى عنه إذا دعا الأشياخ من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم دعاني معهم فقال لا تكلم حتى يتكلموا قال فدعانا ذات يوم أو ذات ليلة فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في ليلة القدر ما قد علمتم فالتمسوها في العشر الأواخر وترا ففي أي الوتر ترونها وبه قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت عاصم بن عمرو البجلي يحدث عن رجل من القوم الذين سألوا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فقالوا له إنما أتيناك نسألك عن ثلاث عن صلاة الرجل في بيته تطوعا وعن الغسل من الجنابة وعن الرجل ما يصلح له من امرأته إذا كانت حائضا قال أسحار أنتم لقد سألتموني عن شيء ما سألني عنه أحد منذ سألت عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال صلاة الرجل في بيته تطوعا نور فمن شاء نور بيته وقال في الغسل من الجنابة يغسل فرجه ثم يتوضأ ثم يفيض على رأسه 3 وقال في الحائض له ما فوق الإزار وبه قال وقوله يغسل فرجه ثم يتوضأ له ما فوق الإزار
وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابن لهيئة عن أبي النضر عن أبي سلمة عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال رأيت سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه يمسح على خفيه بالعراق حين يتوضأ فأنكرت ذلك عليه. قال فلما اجتمعنا عند عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال لي سل أباك عما أنكرت علي من مسح الخفين. قال فذكرت ذلك له فقال إذا حدثك سعد بشيء فلا ترد عليه فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يمسح على الخفين. وبه قال حدثنا هارون بن معروف قال حدثنا ابن وهب عن عمرو بن الحارث عن أبي النضر عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما عن سعد بن وقاص رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه مسح على الخفين وأن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه سأل عمر رضي الله تعالى عنه عن ذلك فقال نعم إذا حدثك سعد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا فلا تسأل عنه غيره. وبه قال حدثنا عفان قال حدثنا همام بن يحيى قال حدثنا قتادة عن سالم بن أبي جعد الغطفاني عن معدان بن أبي طلحة اليعمري عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قام على المنبر يوم الجمعة فحمد الله وأثنى عليه ثم ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر أبا بكر رضي الله تعالى عنه ثم قال رأيت رؤيا لا أراها إلا لحضور أجلي رأيت كأن ديكا نقرني نقرتين. قال وذكر لي أنه ديك أحمر فقصصتها على أسماء بنت عميس رضي الله تعالى عنه امرأة أبي بكر رضي الله عنهما فقالت يقتلك رجل من العجم. قال وإن الناس يأمرونني أن أستحلف وإن الله لم يكن ليضيع دينه وخلافته التي بعث بها نبيه صلى الله عليه وسلم وإن يعجل بي أمر فإن الشورى في هؤلاء الستة الذين مات نبي الله صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض فمن بايعتهم منهم فاسمعوا له وأطيعوا وإني أعلم أن أناسا سيطعنون في هذا الأمر أنا قاتلتهم بيدي هذه على الإسلام أولئك أعداء الله الكفار الضلال وأيم الله ما أترك فيما أعهد إلي ربي فاستخلفني شيئا أهم إلي من الكلالة وأيم الله ما أغلظ لي نبي الله في شيء منذ صحبته أشد ما أغلظ لي في شأن الكلالة حتى طعن بإصبعيه في صدري وقال تكفيك آية الصيف التي نزلت في آخر سورة النساء وإني إن أعش فسأقضي فيها بقضاء يعلمه من يقرأه ومن لا يقرأ وإني أشهد الله على أمراء الأمصار أني إنما بعثتهم ليعلموا الناس دينهم ويبينوا لهم سنة نبيهم صلى الله عليه وسلم يرفعوا إلي ما عمي عليهم ثم إنكم أيها الناس تأكلون من شجرتين لا أراهما إلا خبيثتين هذا الثوم والبصل وإيم الله لقد كنت أرى نبي الله صلى الله عليه وسلم يجد ريحهما من الرجل فيأمر به فيؤخذ بيده فيخرج به من المسجد حتى يؤتى به البقيع فمن أكلهما لا بد فليمتهما طبخا. قال فخطب الناس يوم الجمعة وأصيب يوم الأربعاء. وبه قال حدثنا يعقوب قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق قال حدثني نافع مولى عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه عن عبد الله بن عمر قال خرجت أنا والزبير والمقداد ابن الأسود إلى أموالنا بخيبر نتعاهدها فلما قدمناها تفرقنا في أموالنا. قال فعودي علي تحت الليل وأنا نائم على فراشي ففدعت يداي من مرفقي فلما أصبحت استرخ علي صاحباي فأتياني فسألاني عمن صنع هذا بك قال لا أدري. قال فأصلح من يدي ثم قدموا بي على عمر رضي الله تعالى عنه فقال هذا عمل يهود ثم قام في الناس خطيبا فقال أيها الناس إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عامل يهود خيبر على أن نخرجهم إذا شئنا وقد عدوا على عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه ففدعوا يديه كما بلغكم مع عدوتهم على الأنصار قبله لا نشك أنهم أصحابهم ليس لنا هناك عدو غيرهم فمن كان له مال بخيبر فليلحق به فإني مخرج يهود فأخرجهم.
وبه قال حدثنا حسن بن موسى وحسين بن محمد قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه بينا هو يخطب يوم الجمعة جاء رجل فقال عمر رضي الله تعالى عنه لما تحتبسون عن الصلاة؟ فقال الرجل ما هو إلا أن سمعت النداء فتوضأت. فقال أيضا أولم تسمعوا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا راح أحدكم إلى الجمعة فليغتسل. وبه قال حدثنا حسن بن موسى قال حدثنا زهير قال حدثنا عاصم الأحول عن أبي عثمان قال جاءنا كتاب عمر رضي الله تعالى عنه نحن بأذربيجان يا عتبة بن فرقد وإياكم والتناعم وزي أهل الشرك ولبوس الحرير، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهانا عن لبوس الحرير وقال إلا هكذا، ورفع لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إصبعيه. وبه قال حدثنا حسن قال حدثنا ابن لهيعة قال حدثنا أبو الأسود أنه سمع محمد بن عبد الرحمن بن لهيعة لفظ क्या है لهيعة أنه سمع محمد بن عبد الرحمن بن لبيبة يحدث عن أبي سنان الدولي أنه دخل على عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه عنده نفر من المهاجرين الأولين، فأرسل عمر إلى صفة أتي به من قلعة من العراق، فكان فيه خاتم فأخذه بعض بنيه فأدخله في فيه، فانتزعه عمر رضي الله تعالى عنه منه، ثم بكى عمر رضي الله تعالى عنه فقال له من عنده لم تبكي وقد فتح الله لك وأظهرك على عدوك وأقر عينك؟ فقال عمر رضي الله تعالى عنه إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تفتح الدنيا على أحد إلا ألقى الله عز وجل بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وأنا أشفق من ذلك. وبه قال حدثنا يعقوب قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق قال حدثني نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما عن أبيه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف يصنع أحدنا إذا هو أجنب ثم أراد أن ينام قبل أن يغتسل؟ قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليتوضأ وضوءه للصلاة ثم لينام. وبه قال حدثنا يعقوب قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق قال حدثني الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول لما توفي عبد الله بن أبي دعي رسول الله صلى الله عليه وسلم للصلاة عليه فقام إليه، فلما وقف عليه يريد صلاة تحولت حتى قمت في صدره فقلت يا رسول الله أعلى عدو الله عبد الله بن أبي القائل يوم كذا وكذا يعدد أيامه؟ قال ورسول الله صلى الله عليه وسلم يبتسم حتى إذا أكثرت عليه قال أخر عني يا عمر إني خيرت فاخترت، وقد قيل استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم، لو أعلم أني إن زدت على 70 غفر له لزدت. قال ثم صلى عليه ومشى معه فقام على قبره حتى فرغ منه. قال فعجب لي وجرأتي على رسول الله صلى الله عليه وسلم والله ورسوله أعلم. قال فوالله ما كان إلا يسيرا حتى نزلت هاتان الآيتان ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقوم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون، فما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ولا منافق ولا قام على قبره حتى قبضه الله عز وجل. وبه قال حدثنا يعقوب قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق كما حدثني عنه نافع مولاه قال كان عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه يقول إذا لم يكن للرجل إلا ثوب واحد فليأتزر به ثم ليصلي، فإني سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول ذلك ويقول لا تلتحفوا بالثوب إذا كان وحده ثم كما تفعل اليهود. قال نافع ولو قلت لك إنه أسند ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجوت أن لا أكون كذبت. وبه قال حدثنا مؤمل قال حدثنا حماد قال حدثنا زياد بن مخراق عن شهر عن عقبة بن عامر قال حدثني عمر رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من مات يؤمن بالله واليوم الآخر قيل له ادخل الجنة من أي أبواب الجنة 8 شئت. وبه قال حدثنا أسود بن عامر قال أخبرنا جعفر يعني الأحمر عن مطرف عن الحكم عن مجاهد قال حذف رجل ابنا له بسيف فقتله.
فرفع إلى عمر رضي الله تعالى عنه فقال لولا أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يقاد الولد من ولده لقتلتك قبل أن تبرح. وبه قال حدثنا أسود بن عامر قال حدثنا زهير عن سليمان الأعمش قال حدثنا إبراهيم عن عابس بن ربيعة قال رأيت عمر رضي الله تعالى عنه نظر إلى الحجر فقال أما والله لولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك ثم قبله. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني السائب بن يزيد ابن أخت نمر أن حويطب بن عبد العزى أخبره أن عبد الله بن السعدي أخبره أنه قدم على عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه في خلافته فقال له عمر ألم أحدثك أنك تلي من أعمال الناس أعمالا فإذا أعطيت العمالة كرهتها؟ قال فقلت بلى. فقال عمر رضي الله تعالى عنه فما تريد إلى ذلك؟ قال قلت إن لي أفراسا وأعبدا وأنا بخير وأريد أن تكون عمالتي صدقة على المسلمين. فقال عمر فلا تفعل فإني قد كنت أردت الذي أردت. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يعطيني العطاء فأقول أعطه أفقر إليه مني حتى أعطاني مرة مالا فقلت أعطه أفقر إليه مني. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم خذه فتموله وتصدق به فما جاءك من هذا المال وأنت غير مشرف ولا سائل فخذه وما لا فلا تتبعه نفسك. وبه قال حدثنا سكن بن نافع الباهلي قال حدثنا صالح عن الزهري قال حدثني ربيعة بن دراج أن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه سبح بعد العصر ركعتين في طريق مكة فرآه عمر فتغيظ عليه ثم قال أما والله لقد علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عنها. وبه قال حدثنا محمد بن يزيد قال حدثنا محمد بن إسحاق قال حدثنا العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن رجل من قريش من بني سهم عن رجل منهم يقال له ماجد قال عارمت غلاما بمكة فعض أذني فقطع منها أو عضدت أذنه فقطعت منها. فلما قدم علينا أبو بكر رضي الله تعالى عنه حاجا رفعنا إليه فقال انطلقوا بهما إلى عمر رضي الله تعالى عنه فإن كان الجارح بلغ أن يقتص منه فليقتص. قال فلما انتهي بنا إلى عمر رضي الله تعالى عنه نظر إلينا فقال نعم قد بلغ هذا أن يقتص منه ادعوا لي حجاما. فلما ذكر الحجام قال أما إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قد أعطيت خالتي غلاما وأنا أرجو أن يبارك الله لها فيه وقد نهيتها أن تجعله حجاما أو قصابا أو صائغا. وبه قال حدثنا يعقوب قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق قال وحدثني العلاء بن عبد الرحمن عن رجل من بني سام عن ابن ماجدة السهمي أنه قال حج علينا أبو بكر رضي الله تعالى عنه في خلافته فذكر الحديث. وبه قال حدثنا عبيد بن حميد عن داود بن أبي هند عن أبي نضرة عن أبي سعيد قال خطب عمر رضي الله تعالى عنه الناس فقال إن الله عز وجل رخص لنبيه ما شاء وإن نبي الله صلى الله عليه وسلم قد مضى لسبيله فأتموا الحج والعمرة كما أمركم الله عز وجل وحصنوا فروج هذه النساء. وبه قال حدثنا عبيدة بن حميد قال حدثني عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أيرقد الرجل إذا أجنب؟ قال نعم إذا توضأ. وبه قال حدثنا الحسن بن يحيى قال أخبرنا ابن مبارك قال حدثنا معمر عن الزهري عن ربيعة بن الدراج أن علي رضي الله تعالى عنه صلى بعد العصر ركعتين فتغيظ عليه عمر وقال ما علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينهى عنها. وبه قال حدثنا أبو المغيرة قال حدثنا صفوان قال حدثنا شريح بن عبيد قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه خرجت أتعرض رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن أسلم فوجدته قد سبقني إلى المسجد فقمت خلفه فاستفتح سورة الحاقة فجعلت أعجب من تأليف القرآن. قال فقلت هذا والله شعر كما قالت قريش. قال فقرأ إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
قليلا ما تؤمنون. قال قلت كاهن. قال ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجز إلى آخر السورة. قال فوقع الإسلام في قلبي كل موقع. وبه قال حدثنا أبو المغيرة وعصام بن خالد قال حدثنا صفوان عن شريح بن عبيد وراشد بن سعد وغيرهما قالوا لما بلغ عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه صرغ حدث أن بالشام وباء شديدا. قال بلغني أن شدة الوباء في الشام فقلت إن أدركني أجلي وأبو عبيدة بن الجراح حي استخلفته فإن سألني الله لما استخلفته على أمة محمد صلى الله عليه وسلم قلت إني سمعت رسولك صلى الله عليه وسلم يقول إن لكل نبي أمين وأميني أبو عبيدة بن الجراح. فأنكر القوم ذلك وقالوا ما بال علي قريش يعنون بني فهر. ثم قال فإن أدركني أجلي وقد توفي أبو عبيد استخلفت معاذ بن جبل فإن سألني ربي عز وجل لما استخلفته قلت سمعت رسولك صلى الله عليه وسلم يقول إنه يحشر يوم القيامة بين يدي العلماء النبذ. وبه قال حدثنا أبو المغيرة قال حدثنا ابن عياش قال حدثني الأوزاعي وغيره عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال ولد لأخي أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم غلام فسموه الوليد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم سميتموه بأسماء فراعينتكم لا يكونن في هذه الأمة رجل يقال له الوليد لهو الشر على هذه الأمة من فرعون لقومه. وبه قال حدثنا بهز قال حدثنا أبان عن قتادة عن أبي العالية عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال شهد عندي رجال مرضيون فيهم عمر وأرضاهم عندي عمر أن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يقول لا صلاة بعد صلاة العصر حتى تغرب الشمس ولا صلاة بعد صلاة الصبح حتى تطلع الشمس. وبه قال حدثنا أبو المغيرة قال حدثنا صفوان قال حدثنا عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن الحارث بن معاوية الكندي أنه ركب إلى عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يسأله عن ثلاث خلال. قال فقدم المدينة فسأله عمر رضي الله تعالى عنه ما أقدمك؟ قال لأسألك عن 3 خلال. قال وما هن؟ قال ربما كنت أنا والمرأة في بناء ضيق فتحضر الصلاة فإن صليت أنا وهي كانت بحذائي وإن صلت خلفي خرجت من البناء. فقال عمر تستر بينك وبينها بثوب ثم تصلي بحذائك إن شئت وعن الركعتين بعد العصر. فقال نهاني عنهما رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال وعن القصص فإنهم أرادوني على القصص فقال ما شئت كأنه كره أن يمنعه. فقال إنما أردت أن أنتهي إلى قولك. قال أخشى عليك أن تقص فترتفع عليهم في نفسك ثم تقص فترتفع حتى يخيل إليك أنك فوقهم بمنزلة ثريا فيضعك الله تحت أقدامهم يوم القيامة بقدر ذلك. وبه قال حدثنا بشر بن شعيب ابن أبي حمزة قال حدثني أبي عن الزهري قال أخبرني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أخبره أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله عز وجل ينهاكم أن تحلفوا بآبائكم. قال عمر فوالله ما حلفت بها منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عنها ولا تكلمت بها ذاكرا ولا آثرا. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا أبو بكر بن عبد الله عن راشد بن سعد عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وحذيفة بن اليمان أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يأخذ من الخيل والرقيق صدقة. وبه قال حدثنا علي بن إسحاق قال أخبرنا عبد الله يعني ابن مبارك قال أخبرنا محمد بن سوقة عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه خطب بالجابية فقال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقامي فيكم فقال استوصوا بأصحابي خيرا ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يفشو الكذب حتى إن الرجل لا يبتدئ بالشهادة قبل أن يسألها فمن أراد منكم بحبحة
بحبحة الجنة فليلزم الجماعة، فإن الشيطان مع الواحد وهو من الاثنين أبعد. لا يخلون أحدكم بامرأة فإن الشيطان ثالثهما، ومن سرته حسنته وساءته سيئته فهو مؤمن. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا أبو بكر عن حكيم بن عمير وضمرة بن حبيب قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: من سره أن ينظر إلى هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فلينظر إلى هدي عمرو بن الأسود. وبه قال حدثنا أبو سعيد مولى بني هاشم قال حدثنا زائدة قال حدثنا سماك عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال عمر رضي الله تعالى عنه: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ركب، فقال رجل: لا وأبي، فقال رجل: لا تحلفوا بآبائكم، فالتفت فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عصام بن خالد وأبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري قال حدثنا عبيد الله ابن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال: لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان أبو بكر بعده وكفر من كفر من العرب، قال عمر رضي الله تعالى عنه: يا أبا بكر كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قال لا إله إلا الله فقد عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله. قال أبو بكر: والله لا أقاتلن. قال أبو اليمان: لا أقتلن من فرق بين الصلاة والزكاة، فإن الزكاة حق المال. والله لو منعوني عناقا كانوا يؤدونها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعها. قال عمر رضي الله تعالى عنه: فوالله ما هو إلا أن رأيت أن الله عز وجل قد شرح صدر أبي بكر رضي الله تعالى عنه للقتال، فعرفت أنه الحق. وبه قال حدثنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا عمرو بن شعيب عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة بعد صلاة الصبح إلى طلوع الشمس، ولا بعد العصر حتى تغيب الشمس. وبه قال حدثنا الحكم بن نافع قال حدثنا ابن عياش عن أبي سبأ عتبة ابن تميم عن الوليد بن عامر الجزني عن عروة بن مغيث الأنصاري عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: قضى النبي صلى الله عليه وسلم أن صاحب الدابة أحق بصدرها. وبه قال حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال حدثنا أبو بكر بن عبد الله عن راشد بن سعد عن حمرة ابن عبد كلال قال: سار عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه إلى الشام بعد مسيره الأول كان إليها، حتى إذا شارفها بلغه ومن معه أن الطاعون فاش فيها، فقال له أصحابه: ارجع ولا تقحم عليه، فلو نزلتها وهو بها لم نر لك الشخوص عنها. فانصرف راجعا إلى المدينة فعرس من ليلته تلك، وأنا أقرب القوم منه، فلما انبعثت معه في أثره فسمعته يقول: ردوني عن الشام بعد أن شارفت عليه، لأن الطاعون فيه، ألا وما منصرفي عنه بمؤخر في أجلي، وما كان قدومي منه بمعجلي عن أجلي، ألا ولو قد قدمت المدينة ففرغت من حاجات لا بد لي منها فيها، لقد سرت حتى أدخل الشام ثم أنزل حمص، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليبعثن الله منها يوم القيامة 70,000 لا حساب ولا عذاب عليهم، مبعثهم فيما بين الزيتون وحائطها في البرث الأحمر منها. وبه قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيواء قال أخبرنا أبو عقيل عن ابن عمه عن عقبة بن عامر أنه خرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما يحدث أصحابه، فقال: من قام إذا استقلت الشمس فتوضأ فأحسن الوضوء ثم قام فصلى ركعتين غفر له خطاياه، فكان كما ولدته أمه. قال عقبة بن عامر: فقلت: الحمد لله الذي رزقني أن أسمع هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال لي عمر بن الخطاب وكان تجاهي جالسا:
أتعجب من هذا فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعجب من هذا قبل أن تأتي. فقلت وما ذاك بأبي أنت وأمي؟ فقال عمر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ فأحسن الوضوء ثم رفع نظره إلى السماء فقال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فتحت له 8 أبواب الجنة يدخل من أيها شاء. وبه قال حدثنا سليمان بن داود يعني أبا داود الطيالسي قال حدثنا أبو عوانة عن داود الأودي. ائمہ محدثین میں ابو داود 2 ہیں، ایک ابو داود سجستانی، ایک ابو داود طیالسی۔ فرق کیا ہے؟ امام احمد کا شاگرد ابو داود سجستانی ہے اور امام احمد کا استاد ابو داود طیالسی ہے، یہ فرق ہے۔ اچھا، اللہ اکبر۔ آپ کے ایمان کو تازہ کرنے کا واقعہ سنانا چاہتا ہوں۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو سال ہر سال 3-4 بادشاہوں نے سزائیں دیں، زخموں سے چور تھے، گھر میں بند کر دیا گیا کہ آپ حدیث بیان نہیں کر سکتے، گھر سے باہر۔ اب امام احمد صاحب بیماری میں اپنے بیٹے عبداللہ کو کہتے ہیں بیٹا اپنے بھائی صالح کو بلا، وہ بھی آ گیا، اور میرے بھتیجے حنبل کو بلاؤ۔ امام احمد کے بھتیجے کا نام تھا حنبل، حنبل بن اسحاق بن احمد بن حنبل، حنبل بن اسحاق بن محمد بن حنبل۔ تو اسحاق اور احمد یہ دونوں آپس میں سگے بھائی تھے، صحیح؟ اچھا، 3 بچے کٹھے ہوگا نوجوان، حنبل، عبداللہ اور صالح۔ امام احمد کہتے ہیں بیٹو فارغ میں نہیں بیٹھنا چاہتا، مسند احمد کی مجھ پر قرات کرو۔ اللہ اکبر۔ وہ فتنہ خلق قرآن سے پہلے امام احمد مسند احمد مکمل لکھ چکے تھے، تو امام احمد پر وہ تینوں بیٹوں نے قرات کی صحیح مسند امام احمد کی، گھر میں بیٹھے۔ کیسا واقعہ ہے؟ اچھا، اب ہم قرات کر رہے ہیں، آپ سارے علماء ہیں ماشاءاللہ، یہ وہی حدیثیں ہیں جو ہم نے بخاری میں پڑھی، مسلم، کتب ستہ تقریباً وہی ہیں۔ ہاں کچھ اور بھی ہیں جو ہم نے پڑھی پہلے نہیں۔ کیا فائدہ ہو رہا ہے قرات کرنے سے؟ کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ جی بھائی جان، کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ دل کی بات کرنی ہے۔ ہاں، ایسی حدیثیں آ رہی ہیں کہ بعض اوقات بندہ جو ہے نا عش کر اٹھتا ہے، یعنی بعض اوقات یہ ہے کہ حدیث سنی ہوتی ہے لیکن اس کو جب پڑھتا ہے نا ایک الگ انداز سے آتی ہے، تو اس میں الگ ہی ایک سرور ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ جی شیخنا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمیں یہ فائدہ ملا کہ جس طرح مزہ اور تلذذ ہمیں قرآن پڑھنے سے آتی ہے، اسی طرح تلذذ اور مزہ حدیث پڑھنے سے بھی آتی ہے۔ اور ایسے یہ بھی فائدہ آیا کہ ہم نے پہلے اس طرح کا حدیثوں کو تلاوت نہیں کیا جس طرح ابھی تلاوت کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے یہ فائدہ لیا کہ راشد بن سعد ایک راوی ہے، ایک دفعہ وہ عمر بن الخطاب سے بالذات روایت کرتا ہے اور ایک دفعہ بالواسطہ روایت کرتا ہے، اور ایسے راشد بن سعد لما بلغ عمر، اور ایک واسطہ یہ ہے کہ راشد بن سعد ابن حمزہ کے واسطے سے عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ سے روایت کرتا ہے۔ جی شیخانہ، کیا فائدہ ہوا؟ السلام علیکم۔ اس کے اندر ایک تو یہ ہے کہ ہمیں بہت سے امام احمد بن حنبل کی اسناد کا پتہ لگ رہا ہے کہ ان کے استاد کون کون سے ہیں، وہ سامنے آ رہا ہے۔ اور بعض جگہ پہ ہم حدیث اس کے اندر، کیونکہ محقق نسخہ ہے جو ہمارے سامنے پڑا ہوا ہے شیخ کا، اس کے اندر ہمیں ایک تائرانہ طور کے اوپر حدیث کی اسنادی حیثیت بھی پتہ لگ رہی ہے ساتھ ساتھ۔ تو جو ہم میرے خیال سے پوری زندگی بھی مسند احمد اس طرح مکمل نہ کر سکیں، یہ ایک مبارک مجلس بنی ہوئی ہے، تو یہ شیوخ بھائی پڑھ رہے ہیں تو اس سے بہت مبارک فائدہ ہو رہا ہے۔ اور پھر ایک شیخ کی رہنمائی میں مکمل کتاب ہو جانا، یہ ایک علیحدہ اس کا فائدہ ہے، جہاں پہ بندہ اٹک جائے وہاں پہ شیخ سے پوچھ بھی سکتا ہے۔ بسم اللہ والحمد للہ۔
محدثین کا دور اور زمانہ انسان کو یاد آ جاتا ہے اس طرح کے مجالس اور قرأت کرنے سے، اور ایک روحانی سی کیفیت سے انسان میں بن جاتی ہے حدیث کی قرأت کرنے سے اور سماع کرنے سے۔ جزاکم اللہ خیر۔ اللہ اکبر۔ اہل الحدیث کا شرف ہی حدیث ہے، قرآن و حدیث ہے۔ الحمدللہ بار بار صلی اللہ علیہ وسلم آ رہا ہے، نبی پاک علیہ السلام پر سب سے زیادہ درود پڑھنے والے اس کائنات میں اہل الحدیث ہیں۔ الحمدللہ ایمان ہمارا تازہ ہو رہا ہے، ایمان زیادہ ہو رہا ہے۔ میرے عزیزو، محدثین بھی ایسے ہی کام کیے انہوں نے۔ آپ نے دیکھا، مجھے دیکھ لیا۔ جب آپ نے مجھے نہیں دیکھا تھا، میرا ادارہ نہیں دیکھا تھا، آپ کے ذہن میں تصور اور تھے۔ جب دیکھا تو کیا دیکھا؟ کچھ بھی نہیں دیکھا، کچھ بھی نہیں ہے۔ ایسے ہی اگر میرے پاس وسائل ہوتے شاید میں اس طرح کام نہ کر سکتا، اگر میں کسی بڑے شہر کے بڑے مدرسے میں جبے کبے والا شخص ہوتا تو شاید میں اتنا میں محنت نہ کرتا۔ ہم جنگلی لوگ ہیں، دیہاتوں میں بیٹھے ہوئے، ہمارا مدرسہ ہے ہی نہیں، مدرسے ہے چھوٹی سی، کچھ بھی نہیں ہے، صرف اللہ کی رحمت ہے۔ تو یعنی یہ اللہ کے کام وسائل کے محتاج نہیں ہیں۔ صبح ہم نے کھانا کھایا، اللہ نے کھلایا، مجھے نہیں پتہ، اللہ نے بھیجا۔ ابھی دیکھو اللہ نے ہمیں کتنا پیارا فروٹ کھلایا، اللہ تعالیٰ نے بھیجا، یعنی ہمارا اللہ کے ساتھ رابطہ ہے۔ تو ایسے کام ہونے چاہیے۔ ہم نے اپنے حصے کی شمع جلانی ہے، شاید اس سے کوئی یہ ہماری چھوٹی چھوٹی آگ کے شعلے بہت بڑا ایٹم بم بن جائیں اور دنیا کے روح کو تبدیل کر دیں۔ اللہ تعالیٰ قادر ہے کہ نہیں؟ قادر ہے۔ تو یہ مجالس ہمیں قائم کرنی چاہیے، یہ مجالس ہمیں قائم ہاں لفظوں پر بات سندوں وہ بھی ہم کر رہے ہیں، لیکن یہ مجالس یہ بھی ایک ہم کام چھوڑ چکے ہیں برصغیر میں۔ اس کی بڑی اہمیت ہے، بڑے شیوخ کو لازم پکڑا جائے۔ تو حدیث کے لیے تو ہماری جان بھی قربان، وقت کیا چیز ہے، کیوں جی؟ ہمیں اس پر بھی زور دینا چاہیے۔ جی شیخانہ پڑھیں، بارک اللہ۔ آگے ہیں تو تبدیل کر لیں۔ وبه قال حدثنا سليمان بن داود يعني أبا داود الطيالسي قال حدثنا أبو عوانة عن داود الأودي عن عبد الرحمن المسلي عن الأشعث بن قيس قال ضفت عمر فتناول امرأته فضربها وقال يا أشعث احفظ عني ثلاث حفظتهن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسأل الرجل فيما ضرب امرأته ولا تنم إلا على وتر ونسيت ثالثة. وبه قال حدثنا عبد الصمد قال حدثني أبي قال حدثني يزيد عن الرشك عن معاذة عن أم عمرو ابنة عبد الله أنها سمعت عبد الله بن الزبير يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول في خطبته جب بندہ کسی حدیث پر پوری صلاحیتیں صرف کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ذہن میں باتیں بڑی ڈالتا ہے۔ اب ہم ماشاءاللہ کل بھی گھنٹہ پڑھا، آج بھی گھنٹہ پڑھے کہ مسند احمد کوئی نوجوان ابھی کام شروع ہوا ہے، ایک ساتھی شروع ہو جائے امام احمد کے اساتذہ کو مرتب کرنا شروع کر دے، فائدہ آگے حدیث نمبر بھی لکھنا ہے، یہی دارالسلام والا طبع کا، یعنی جتنے بھی شیوخ آ رہے ہیں پھر ہم دیکھیں گے ایک ایک شیخ کی کتنی مرویات ہیں۔ مثلا یہ ہمارے سامنے ہے عبدالصمد، تو عبدالصمد نام لے کر کم از کم 2 صفحے چھوڑ لیے جائیں، اس میں عبدالصمد کی ہی روایتیں نمبر آتی جائیں گی۔ اگلا راوی ہے ابو سلمہ الخزائی، امام احمد کا استاد، ان کی روایتیں الگ حروف تہجی کے اعتبار سے ہو۔ اچھا، دوسرا کام یہ آپ کے سامنے تخریج والا نسخہ ہے، تحقیق والا، جو اللہ تعالیٰ نے ہم سے کام لیا۔ اس میں جو ضعیف روایات ہیں وہ دوسرا نوجوان وہ الگ رجسٹر پر لکھنا شروع کر دے۔ ضعیف صحیح تو صحیح ہے نا، ضعیف کو الگ، یعنی یہ میرے ذہن میں ہے، اللہ زندگی دے تو ان ضعیف احادیث پر نہ مفصل دراسہ کر کے وہ ہم ضعیف مسند احمد الگ بھی شائع ہو۔
ذیشان بھائی سے پہلے یہ بات کی تھی میں یہ کام کروں گا. ہاں تو یعنی یہ کل ہی میں ذیشان بھائی کے ساتھ اوپر سے ہم پڑھ کے نکلے تو میں ان کو کہہ رہا تھا یار میں یہ کام شروع کروں گا. تو ذیشان بھائی بھی کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے. ہم یہ پلاننگ کر رہے تھے پھر ہم نے نیٹ پر سرچ بھی کی تحقیقی. تو ابھی آپ سے پہلے تھوڑی دیر پہلے بات یہی میں نے کی ہے کہ اس کے اندر امام کے سارے استادوں کا بھی نظر آ رہا ہے. تو آپ نے اب ایک ترتیب دے دی ہے تو انشاءاللہ امید ہے ذیشان بھائی بھی ساتھ ملیں گے تو ہم یہ دونوں کر لیں گے کام. پھر صحیح بخاری مسلم کی حدیثیں آ رہی ہیں. ایک نوجوان وہ صحیح بخاری مسلم کی احادیث کے نمبر لکھتا جائے کہ یہ روایت بخاری مسلم کی ہیں. 2 ڈبے بنائے. پہلے ڈبے میں مسند احمد کا حدیث نمبر مثلا 124 تو آگے بخاری حدیث نمبر اتنا ہے, مسلم اتنا. پتہ چل جائے گا کہ بخاری میں مسند احمد میں بخاری مسلم کی کون کون سی روایتیں ہیں اور کتنے روایتیں ہیں. سمجھا گی؟ یعنی اس طرح یہ چھوٹے چھوٹے کام کرنے والا آخر کار اللہ سے بڑا کام لے لیتا ہے. شیخ یہ مسند احمد پہ صالح احمد الشامی نے کام کیا ہے. انہوں نے نا ایک تو یہ کیا ہے کہ تکرار ختم کی ہے, اسانید بھی ختم کر دی ہیں, اور دوسرا یہ کہ اس کو ابواب فقہی ابواب پہ ترتیب دیا ہے. ماشاء اللہ 3 جلدوں میں تقریباً. چلو جی. وبه قال حدثنا عبد الصمد قال حدثني أبي قال حدثنا يزيد عن الرشك عن معاذة عن أم عمرة ابنة عبد الله أنها سمعت عبد الله بن الزبير رضي الله عنهم يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول في خطبته أنه سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من يلبس الحرير في الدنيا فلا يكساه في الآخرة. وبه حدثنا يحيى ابن إسحاق قال حدثنا ابن لهيعة عن أبي الزبير عن جابر قال أخبرني عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يسيرن الراكب في جنبات المدينة ثم لا يقول لقد كان في هذا حاضر من المؤمنين كثير. قال أبي أحمد بن حنبل ولم يجز به حسن الأشيب جابرا. وبه قال حدثنا هارون قال حدثنا ابن وهب قال حدثني عمرو بن الحارث أن عمر بن الصائب حدثه أن القاسم بن أبي القاسم السبائي حدثه عن قاس الأجناد بالقسطنطينية أنه سمعه يحدث أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول يا أيها الناس إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يقعدن على مائدة يدار عليه الخمر ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يدخل الحمام إلا بإزار ومن كانت تؤمن بالله واليوم الآخر فلا تدخل الحمام. وبه قال حدثنا أبو سلمة الخزاعي قال أخبرنا ليث ويونس قال حدثنا ليث عن يزيد بن عبد الله بن أسامة بن الحاد عن الوليد بن أبي الوليد عن عثمان بن عبد الله يعني ابن سراقة عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أظل رأس غاز أظله الله يوم القيامة ومن جهز غازيا حتى يستقل كان له مثل أجره حتى يموت. قال يونس أو يرجع ومن بنى لله مسجدا يذكر فيه اسم الله تعالى بنى الله له بيتا في الجنة. وبه قال حدثنا عفان قال حدثنا أبو عوانة عن سليمان الأعمش عن شقيق عن سليمان بن ربيعة قال سمعت عمر يقول قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم قسمة فقلت يا رسول الله لغير هؤلاء أحق منهم أهل الصفة. قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم تخيروني بين أن تسألوني بالفحش وبين أن تبخلوني ولست بباخل. وبه قال حدثنا عفان قال حدثنا خالد عن يزيد بن أبي زياد عن عاصم بن عبيد الله عن أبيه عن جده عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الحدث توضأ ومسح على الخفين. وبه قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن أبي رافع أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه كان مستندا إلى ابن عباس رضي الله تعالى عنه وعنده ابن عمر وسعيد بن زيد فقال اعلموا أني لم أقل في الكلالة شيئا ولم أستحلف من بعد أحدا وأنه من أدرك وفاتي من سبي العرب فهو حر من مال الله عز وجل. فقال سعيد بن زيد أما إنك لو أشرت برجل من المسلمين
لأتمنك الناس، وقد فعل ذلك أبو بكر وأتمنه الناس. فقال عمر رضي الله تعالى عنه قد رأيت من أصحابي حرصا سيئا وإني جاعل هذا الأمر إلى هؤلاء النفر الستة الذين مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض. ثم قال عمر رضي الله تعالى عنه لو أدركني أحد رجلين ثم جعلت هذا الأمر إليه لوثقت به سالم مولى أبي حذيفة وأبو عبيدة بن جراح. وبه قال حدثنا عفان قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال حدثني أبو العالية عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال شهد عندي رجال مرضيون فيهم عمر وأرضاهم عندي عمر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس ولا صلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس. وبه قال حدثنا عفان قال حدثنا وهيب قال حدثنا عبد الله بن عثمان بن خثيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أكب على الركن فقال إني لا أعلم أنك حجر ولو لم أرى حبي قبلك أو استلمك ما استلمتك ولا قبلتك لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وبه قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد قال أخبرنا عمار بن أبي عمار أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى في يد رجل خاتما من ذهب فقال ألق ذا فألقاه فتختم بخاتم من حديد فقال ذا شر منه فتختم بخاتم من فضة فسكت عنه. وبه قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة قال حدثنا عاصم وحسين بن علي عن زائدة عن عاصم عن زر عن عبد الله قال لما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت الأنصار منا أمير ومنكم أمير فأتاهم عمر فقال يا معشر الأنصار ألستم تعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قد أمر أبا بكر رضي الله تعالى عنه أن يؤم الناس فأيكم تطيب نفسه أن يتقدم أبا بكر؟ فقالت الأنصار نعوذ بالله أن نتقدم أبا بكر. وبه قال حدثنا موسى بن داود قال حدثنا ابن لهيعة عن أبي الزبير عن جابر لهيعة عن أبي الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أخبره أنه رأى رجلا توضأ للصلاة فترك موضع ظفر على ظهر قدمه فأبصره النبي صلى الله عليه وسلم فقال ارجع فأحسن وضوءك فرجع فتوضأ ثم صلى. وبه قال حدثنا أبو سعيد مولى بني هاشم قال حدثنا الهيثم ابن رافع الطاطري بصري قال حدثني أبو يحيى رجل من أهل مكة عن فروخ مولى عثمان أن عمر وهو يومئذ أمير المؤمنين خرج إلى المسجد فرأى طعاما منثورا فقال ما هذا الطعام؟ فقالوا طعام جلب إلينا قال بارك الله فيه وفي من جلبه قيل يا أمير المؤمنين فإنه قد احتكر قال ومن احتكره؟ قالوا فروخ مولى عثمان وفلان مولى عمر فأرسل إليهما فدعاهما فقال ما حملكما على احتكار طعام المسلمين؟ قال يا أمير المؤمنين نشتري بأموالنا ونبيع. فقال عمر سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من احتكر على المسلمين طعامهم ضربه الله بالإفلاس أو بجذام. فقال فروخ عند ذلك يا أمير المؤمنين أعاهد الله وأعاهدك ألا أعود في طعام أبدا. وأما مولى عمر فقال إنما نشتري بأموالنا ونبيع. قال أبو يحيى فلقد رأيت مولى عمر مجذوما. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال سمعت عمر رضي الله تعالى عنه يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يعطيني على العطاء فأقول أعطه أفقر إليه مني حتى أعطاني مرة مالا فقلت أعطه أفقر إليه مني فقال النبي صلى الله عليه وسلم خذه فتموله وتصدق به فما جاءك من هذا المال وأنت غير مشرف ولا سائل فخذه وما لا فلا تتبعه نفسك. وبه قال حدثنا هارون قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن سالم عن أبيه قال سمعت عمر رضي الله تعالى عنه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطيني العطاء فذكر معناه. وبه قال حدثنا حجاج قال حدثنا الليث قال حدثني بكير عن عبد الملك بن سعيد الأنصاري عن جابر بن عبد الله عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال هششت يوما فقبلت وأنا صائم فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت صنعت اليوم أمرا عظيما قبلت وأنا صائم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرأيت لو تمضمضت بماء وأنت صائم؟ قلت لا بأس بذلك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ففيما. وبه قال حدثنا يونس
وبه قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا داود يعني ابن أبي الفرات عن عبد الله بن بريدة عن أبي الأسود أنه قال أتيت المدينة فوافيتها وقد وقع فيها مرض فهم يموتون موتا ذريعا فجلست إلى عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فمرت به جنازة فأثني على صاحبها خير فقال عمر وجبت ثم مر بأخرى فأثني على صاحبها خير فقال عمر وجبت ثم مر بالثالثة فأثني عليها الشر فقال عمر وجبت فقال أبو الأسود ما وجبت يا أمير المؤمنين قال قلت كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما مسلم شهد له 4 بخير أدخله الله الجنة قال فقلنا وثلاثة قال فقال وثلاثة قال وقلنا واثنان قال واثنان قال ثم لم نسأل عن الواحد. کتنی کل ہوگی؟ 139. الحمدللہ آج ہم 139 تک پہنچ گئے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. ایک اور کام اہم کرنے والا آپ نے دیکھا کبھی کبھی امام احمد رحمہ اللہ علوم حدیث پر غریب پر الفاظ پر بات کر رہے ہیں، وہ بھی الگ ایک بھائی کرتا جائے. یہ 5-6 کام ہو گئے تو بعد میں سارے پہ بیٹھ کے ایک ایک کام تقسیم کر لیں. یہ میں کروں گا، یہ آپ کریں گے. یہ ان سے سارے کام کرنے ہیں، امت ان سے فائدہ لے گی. بارک اللہ فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.